يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما
ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. ألم والله عليم بما يفعلون. ولله ملك السماوات والأرض وإلى ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من وينزل من السماء من جبال فيها من برد وينزل من
يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر